احنا تو في باردو، تحديدا في شارع تونس. جينا باش نشوفوا سي فتحي. سي فتحي c'est un cas social، يخدم، ما نجموش نقولوا عليه اللي هو عامل يومي، يخدم كل يوم. عرفت كي يخدم نهار ويقعد 10 ما يخدمش. il entretient trois enfants و toute une famille. حياته تحسها صعيبة شويه، صعيبة برشا حتى. donc جينا اليوم باش نفرحوه، باش نعملوا له surprise. On va voir sa réaction. ان شاء الله في الدار هما، خاطر ما قريناش حسابنا. normalement في الوقت هذا ما ينجموا يكونوا كان في الدار ولا راقدين مازالوا. باش نسقسي شويه. ce qui est sûr الباب محلول. لحظة. صباح الخير. صباح النور سي فتحي، شنو احوالك؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. شقاولك؟ تبارك الله، ثلاثة كاميراوات تصور فيك. شنو هذا؟ شنو نجم يكون زعما؟ مش انت يا مريم؟ انا هي مريم. كي يقولوا مريم بالميم مش يقولوا؟ داري ديكو. ايوا، برنامج داري ديكو. خويا فتحي، شنو احوالك؟ داري ديكو انتم؟ داري ديكو. لا والله مش مصدق. يلا صدق باش ندخلوا. يجيو الولاد. فتحي شفما؟ مدام نجلة. اي داري ديكو، شنو احوالك مدام؟ لاباس؟ شبيك؟ بلعت لسانك؟ مانيش مصدقة. فرحانة هذه تو هذا سؤال بربي؟ فرحانة bien sûr فرحانة، داري ديكو جايتها. شبيك بلعت لسانك؟ يفرح بينا يفرح بينا. ها؟ شبيك؟ احكي. مانيش مصدقة. مزال شاي. هاي برجع الكوجينة، ارجع الكوجينة وتو نرجع لك بعد شوي، d'accord؟ باهي. يفادي مدام ضربت choc الولاد، donc نخدم مع سي فتحي. يلا سي فتحي وريني الدار ترى. شنو هو هذا يا سي فتحي؟ هاك تشوف. c'est un dortoir معناتها. قدام من عبد يرقد في البلاصة هذه؟ ثلاثة صغار، ياسين وتسنيم ومحمد، ومعايا المرأة. نحن نسكنوا لداخل هنا وهما يسكنوا هنا في الصالة، ثلاثة مع بعضهم الصغار. donc هوني قاعدة نشوف في تواليت ونشوف في un téléphone هكا نتاع دوش هكا هو. باش نحطوا المحطة نتاعنا اليوم على منتوج اختاروه برشا حرفاء وصنايعية، واللي هو الفينيل استرال. المنتوج هذا تم تجديده عام 2019 بناء على طلب حرفاء اللي طالبين بياض ناصع وتغطية استثنائية، وهذا الكل في منتوج يكون في المتناول. فريق ال recherche développement متاع استرال طوروا التركيبة بكل احتراف، واليوم فريق داري ديكو تعدى للمصنع متاع استرال وين يتم انتاج الفينيل استرال. احنا هنا في الشركة متاعنا نخدموا ديما على تكنولوجيا جديدة في ال peinture à l'eau. عملنا تكنولوجيا جديدة هي الاولى في البلاد هنا عن طريق AkzoNobel اللي هي inline dispersion. التكنولوجيا هذه تخلينا نقدموا produit de qualité stable، تعطينا اكثر افاق باش نحسنوا ال productivité نتاعنا ونكونوا في مستوى اللي يلوج عليه ال client نتاعنا. الجودة تخضع لعملية مراقبة دقيقة من طرف المسؤولين. قبل التعليف فما contrôle يصير كله plusieurs paramètres اللي يلزمهم يكونوا conformes معايير الجودة. التحاليل هما تحاليل ميكروبيولوجيه، ال but منها هو اللي نحن نخرجوا produit conforme 100% لل client. التحاليل هذوما يصيروا لل produit fini كلهم à base d'eau. donc شنو يقع؟ dès la réception de la matière première اللي باش نستعملوها في ال produit هذاك، نعملوا لهم تحاليل ميكروبيولوجيه selon des normes مستعرفين بهم. à part ça، malgré اللي استرال تستعمل في الماء اللي نشربوا فيه، اللي نحن كل جمعه نعملوا تحاليل للماء هذاك باش نتاكدوا اللي ما فيهوش contamination. ال but هذا الكل اللي يخرج produit conforme non contaminé. À part ça، نزيدوا عندنا une fréquence de nettoyage et de désinfection des installations اللي يصير فيهم ال fabrication تاع ال produit. هكا دورتنا في استرال وفات وعرفنا الفانيل استرال كيفاش يتولد. محمد، معز، شكري وبقية équipe استرال جاو لدار باردو وين تستنى فيهم خدمة مش سهلة، surtout أنه حيوط الدار الكل كانوا في وضعية كارثية. équipe Touche Artistique ابداو الخدمة بال application تاع توفي cachet rouge، mastic يستعملوه لداخل، يشارجي مليح، économique وخدمته سهلة، متوفر في emballage 25 كيلو. من التوفي cachet rouge ولاد استرال خدموا التوفي cachet bleu، mastic يستعملوه لداخل فوق التوفي cachet rouge، يشرجي مليح، قوي وما يخبش الحيوط، يغطي مليح ونلقاوه في emballage 25 كيلو. شكري خدم l'Astralatex Prime فوق الحيوط الياجور، دهن اولي يستعمل comme sous-couche، يربح في ال couche d'impression، لونه ابيض خفيف ويربح في استهلاك سلعه ال finition. نلقاوه موجود في emballage بو 4 16 لتر. ال partie اللي فوق ال placo ولاد استرال خدموا فوق ال Formoprime، impression يغلف ال support كيما اللوح وال plâtre ويعاون في l'accrochage ويخلي اللون ما يتبدلش. نلقاوه في emballage بو 25 كيلو. كل ما هو ابيض في دار باردو ايمن اختار انه يخدموا بال Astralatex blanc، دهن يتخلط بالماء، ابيض ناصع يتنظف فيسع ولونه ما يصفرش، نخدموا بيه من برا ومن الداخل. اي سامي، او البروشور نتاع ال gamme atmosphère نتاعنا هي gamme décorative. هذه gamme جديدة apparemment. Bon. نعرف gamme اخرى خاطر بالضبط تبدلنا ال gamme نتاعنا ولا توا gamme atmosphère. تو عندنا à peu près عامين موجودين، ولينا نصنعوا فيها هوني في تونس. Donc gamme atmosphère فيها les produits décoratifs نتاعنا. الحاجة الجديدة ولات موجود في emballage صغير بو كيلو في ال gamme الجديدة atmosphère. D'habitude خاطر 4 كيلو، 5 كيلو. Bon، كانت موجودة عندنا قبل في ترتين ونص، à peu près l'équivalent ل 4 كيلو معناها، فهمت؟ في ال gamme كنا نجيبوا فيها قبل من برا، تو اللي نصنعوا فيها هوني في تونس. Donc وسميناها gamme atmosphère، فيها gamme كاملة تاع produits décoratifs. شوف خويا من les produits هذوك اللي موجودين، معناها les produits اللي يساعدك في الدار هوني. و est-ce que كي واحد يختار un produit، est-ce que مربوطين ب les couleurs هذوما ولا؟ بالضبط، juste احنا راهو البروشور هذاك باش نشوف انت والا ال client والا حتى les peintres باش يشوفوا ال texture نتاع ال produit، mais راه ما تربطش روحك كان بالالوان هذوك، déjà عندك انت nuancé. Donc les 5000 références كالعاده. يعطيك الصحه، juste انت تشوف بالضبط، juste انت تشوف ال produit اللي حاجتك بيه وتحب تختار من nuancé، juste تعطينا référence في nuancé. احنا توا فما ال gamme Metallico هي اللي عجبتني. Produit Metallico، على خاطر ال gamme كاملة atmosphère. Produit Metallico. Metallico بالضبط، donc عجبك ال Metallico؟ اي. واضح. Est-ce que يتحط directement على ال mastic ولا يلزم un primer ولا un fond ولا شنو بالضبط؟ بالضبط، والله سؤال في بلاصتو، يعطيك الصحه. Donc باش نخدموا produit décoratif يلزمنا نحضروا ال support نتاعنا، نخدموا توفي روج، توفي bleu نتاعنا، نحكوه بالكدا، نخدموا couche d'impression هوني باش نخدموا l'Astralatex Prime. وكما قلت انت تويكا فما produit تخدم قبل اللي هو ال fond نتاع ال produit décoratif. هوني باش نخدموا l'Aquastral mat، l'Aquastral mat اللي تعرفوه انتم les architectes، موجود base machine à teinter، هو نفسه يتخدم ال fond نتاع les produits décoratifs نتاعنا. هوني مثلا في ال Metallico باش نخدموا l'Aquastral mat ك fond ولا primaire لل produit décoratif. L'Aquastral mat حسب ما نعرف في السوق ديما فما كان بو 4 كيلو. Est-ce que يبدا عندي superficie صغيرة كيفاش نعمل؟ بالضبط، انت apparemment اي ما وصلتلكش المعلومه. احنا راهو l'Aquastral mat ولا موجود 0.75، معناها حتى اذا كان عندك superficie صغيره، donc l'Aquastral mat ولا موجود 0.75، حتى كان عندك superficie صغيرة يكمل لك امورك مريقله من غير ما تاخذ 4 اترات ويفضلوا لك وما تلقى ما تعمل بهم. Tant mieux. عندنا الحيط هذايا شنو نعملوا له؟ واضح، الحل هذا نتاع الحيط ساهل على الاخر. عندنا Dentolite Super FS اللي هي peinture spécialement anti-moisissure، peinture او تتحل بالماء mais spécialement anti-moisissure، تقضي لك على المشكلة هذيك اللي موجودة نتاع l'humidité وما عادش تعاود ترجع مرة اخرى. امورك واضحة خويا لهنا. Merci beaucoup، يعطيك الصحه. OK يا خويا. الكوجينه équipe استرال اختاروا انهم يخدموها بال Dentolite، دهن قادر انه يقضي على الفطريات والخضوريه اللي تضرب الحيوط والسقوفات كما اللي نشوفوها في الحمامات وغيره. بالنسبة ل les couleurs، ولاد استرال اختاروا انهم يدهنوا الصاله بال Aquastral mat beige، دهن mat يتخلط بالماء، موجود في الابيض وفي اكثر من 5000 لون على machine à teinter استرال، يغطي مليح وينضاف فيسع وبلاش ريحه، نلقاوه في emballage بو 4 و16 لتر. بالنسبة ل l'élément TV، ايمن اختار للحيط متاعها l'Astral Désert، نحكيو على peinture décorative Astral Metallico beige واللي تابعه لل gamme جديدة متاع Astral atmosphère. L'Astral Désert خدمته سهلة ويخرج support مزيان ويعطيك l'effet métallisé، موجود في أكثر من 5000 لون على machine à teinter استرال. ال partie الأخرى من الصالة équipe استرال كملوا دهنوها. من نفس ال gamme Atmosphère نتاع استرال، ولكن المرة هذه الشاليكس مارمورينو، واللي تخدم منه fondu ومنه finition، يشارجي ال support و très résistant خاصة في les milieux humides، ما يتأثرش بالسخانة وال vapeur ويعطي aspect décoratif مزيان. نلقاوه موجود في أكثر من 5000 لون و l'emballage نتاعو 5 كيلو. ال chambre fille équipe استرال دهنوها بالاكواسترال mat saumon، ال partie décorative كملوها زاده بالاسترال ميتاليكو saumon. بالنسبة لل chambre garçon، أيمن l'architecte اختار لاكواسترال mat bleu، ال partie décorative اختار لها لاسترال ميتاليكو زاده. ال chambre à coucher parentale ما نساوهاش ولاد touche artistique، وين خدموا partie منها بالاكواسترال mat beige والبقية بالاكواسترال mat violet clair. بعد ما كملوا l'intérieur، équipe touche artistique خرجوا لل extérieur، وين خدموا ال façade بالفينيل استرال deuxième génération. نحكيو على تركيبة متطورة على الفينيل استرال العادي، تتميز ببيوضية ناصعة أبيض من البيوضية وقدرة على التغطية، وفي deux couches تخرج support résistant من الداخل ومن برا avec une très bonne finition. الفينيل استرال produit économique موجود في emballage 5، 10، 25 و 40 كيلو. الباب الحديد ولاد استرال خدموا بالسيلوك fer de Zorna في ال noir. برشا عندهم مشاكل متاع حديد، الحل موجود وسهل عند استرال. السيلوك fer de Zorna laqué يتخدم منه finition منه anti-rouille، وهكا يربحك في الفلوس من الشيرتين. موجود في emballage بو كيلو 4 كيلو. Bon، كيما قاعدين تراو الدار كملت، vraiment c'est devenu un petit paradis. الحق نتاع ربي يعطيهم الصحة les architectes، خاطر خرجوا، ils ont réussi باش يخرجوا un S+3 من un petit dortoir كيما ريتو في ال présentation de la maison. مدام نجله وسي فتحي ورا الباب قاعدين يستناو، اما نضمن لكم اللي باش يضربوا un choc يظهر مش باش يقوموا منه. تابعوني. عسلامة، عينيكم مغمضة. تفضلوا قدموا شوية شوية. أمان بربي حيلة لا حيلت. لا لا، ما شفتك حيلت شوية. سي فتحي تبعني شوية هكايا، faites-moi confiance. Merci pour les fleurs. عايشك، c'est gentil، عايشك. مدام نجلة، merci pour le cadeau. لشكون هذا؟ L'équipe هذا؟ Toute l'équipe. يعطيك الصحة vraiment. تفضل هكا بربي الحيلة لا، خاطر l'espace ضيق شوية. Donc عرفت باش ناخذ عليك سي فتحي، سامحني. تفضل. Merci beaucoup. عايشك، merci pour les cadeaux. Bon، ما كنتش تحلوا عينيكم توا، خليني نقول لكم هو l'espace ضيق شوية نتاع الصالون، donc مانيش باش نقعدوا فيه برشا، ماذا بيا معناتها ندخلكم tout de suite للكوجينه وال salle de bain، اما l'espace هذا ضيق شويه، اما لازمكم تشوف تو تفهموا من بعد علاش ضيقنا في l'espace هذا. Je garantis une très très belle surprise، عندكم مفاجاة مزيانه برشا تستنى فيكم. تفضلوا حلوا عينيكم. ما شاء الله. يس. ما شاء الله، ما شاء الله. تنجم تحل عينيك، حل عينيك سي فتحي. وجينا. ايه هذيك هذيك محلاها، هذيك محلاها. ان شاء الله مبروكة. فرحانة على الآخر والله. ما شاء الله. ما شاء الله. بيج. علاش غدك؟ علاش غدك؟ شو ياخذ هذا؟ عنده وين يقرا. اي تقتل. محلاها محلاها، عجبتني على الاخر انا الفيتامين. Astral. Let's color.